بسم الله الرحمن الرحيم. السلام على آدم صفوة الله، السلام على نوح نبي الله، السلام على إبراهيم خليل الله، السلام على موسى كليم الله، السلام على عيسى روح الله، السلام عليك يا رسول الله، السلام عليك يا خير الخلق الله، السلام عليك يا صفية الله، السلام عليك محمد بن عبد الله خاتم النبيين، السلام عليك يا أمير المؤمنين علي بن أبي طالب يا رسول الله، السلام عليك يا فاطمة سيدة نساء العالمين، السلام على حسن والحسين سبتي النبي الرحمة سيد شباب أهل الجنة، السلام على أئمة المعصومين من ذرية الحسين عليه السلام. السلام عليك أيها العبد الصالح يا مسميثما ابن يحيى التمار المطيع لله ولرسول أمير المؤمنين وللحسن والحسين، السلام على من شملته عناية سيد المرسلين وسيد المرسلين، السلام على من قال في حقه أمير المؤمنين يا ميسام إذن تكون معي في درجتي، السلام على من قال في حق إمام الباقر إني لا أحبه حبا شديدا، أشهد أنك قتلت مظلوم، ولعن الله من قتلك واستحل دمك، ولعن الله من طلبك على جزاء النخلة، ولعن الله من قطع لسانك. السلام على ميسم التمار، والسلام على ميسم بن يحيى التمار، السلام على عبد الصالح المطيع لله وللرسول ولأمير المؤمنين.